شوفوا خبزنا اليوم يجنن، روعة. العجينة لكل المعجنات، لكل هاي العجينة السحرية، شوفوها ما شاء الله تجنن. سويناها أقراص كلش نوعية زينة، والعجن مالتها راح نكتب ال test مالتها، مقاييس تحت الوصفة. وخلينا هاي شوية زيت لإيدنا، راح نعملها مثل القطع، وراح نحشيها بالحشوة: بصل، كزبرة، كاري، دبس راشي. حطينا شوية ملح، عجناه، خليناه مع بعض كلها، صارت الحشوة مالتها موجودة. هسه راح نخليها بالوصفة وراح تشوفون النتيجة، راح تعجبكم. شوفوها روعة العجينة. نسويها مثل قطع الدوائر اللي كل واحد على رغبته هو شلون ما يحب. خليناها ترتاح شوية فد 10 دقايق، بعدين راح نسويها مثل برمة، نحشيها ونسويها مثل برمة. هذا البصل، كزبرة، كاري، حطينا وياها، خبطناها بدون زيت، بس خلينا شوية يصفر البصل. حطينا بصل حاضر يابس شوية، زيدناه حسب كل واحد. المقاييس: نص كوب سيلان أو دبس نسميه، ونفس الكمية راشي أو طحينية، شوية ملح. نخبطهم مع بعض، نخلي حطينا ملعقة طحين مع الحشوة عن تصير ثخينة، وهاي النتيجة شوفوها.